بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله في هذا الفيديو غنكملوا التتمة ديال المعادلات والمتراجحات ديال الدوال الأسية باش إن شاء الله ندوزو النهايات والاشتقاق باش من مورا نديروا امتحانات تجريبية كما تنقول. دونك يلا نبداو إن شاء الله في هاد ثلاثة ديال المعادلات جوج معادلات متراجحة. نبداو أول معادلة هي هذه كما تشوفوا. عندنا ليكسبونونسيال ديال 3 اكس ناقص جوج اكسبونونسيال جوج اكس ناقص اكسبونونسيال اكس زائد جوج إيكالا صفر. هنا في هاد المعادلة ما تخلعكمش تشوفوها من درجة 3 وتقول راه صعيبة، لا، خصك غير تلاحظ هنا كاين واحد لو فاكتور كوما، يعني عامل مشترك اللي شنو اللي هو اكسبونونسيال جوج اكس. قبل دابا ما يبانش لكم شنو غنكتب، كيفاش غنكتب او 1 هاد ليكواسيون الاولى. اكسبونونسيال 3 اكس هي اكسبونونسيال جوج اكس في نديرو بلون المغاير اكسبونونسيال اكس صافي ناقص جوج اكس هنا ناقص اكسبونونسيال اكس زائد جوج إيكالا زيرو. تري بيان، نتمنى هذه المرحله تكون واضحه. هنا هذه في هذه كتعطينا اكسبونونسيال 3 اكس، هنا كنديروا اكسبونونسيال جوج اكس زائد اكس اللي هي 3 اكس، ما درنا والو. دابا غيبان لكم العامل المشترك هو هذا، يعني غنعملوا بهذه. دونك يعني او اكس غنعملوا باكسبونونسيال جوج اكس، ها هي شنو غتبقى اكسبونونسيال اكس ناقص جوج عملنا بهذه. هانتوما عملنا بهذه هذه وهذه شنو غتبقى اكسبونونسيال اكس ناقص جوج. تري بيان، هنا نعملوا بواحد الناقص هنايا صافي. عندك الا عملنا بواحد الناقص شنو غتبقى اكسبونونسيال اكس ناقص جوج إيكالا زيرو. باش تفهموا شوفوا معايا شنو درت. عندك ناقص اكسبونونسيال اكس زائد جوج شحال كتساوي؟ هنا الا عملنا بناقص شنو غتبقى اكسبونونسيال اكس، ولكن باش نلقاو زائد جوج هنا عندنا ناقص، يعني خصني ندير هنا ناقص جوج. شوف معايا اون جينيرال ناقص ا زائد بي. الا بغيتي تعمل بناقص شوف معايا ناقص هنا ا شنو كانت عندها اشاره سالبه غتولي عندها اشاره موجبه غتقلب الاشاره. هنا بي كانت عندها اشاره موجبه غتولي سالبه، يعني ناقص بي ما تبقى زائد بي. هنا بصفه عامه يعني هذه هي اللي طبقت هنا صافي، هي اللي طبقت هنا. دابا غيبان لك واحد العامل مشترك اخر اللي هو اكسبونونسيال اكس ناقص جوج، هذه كامله غنعملوا بها صافي. يعني غنعملوا باكسبونونسيال اكس ناقص جوج شنو غتبقى؟ عملنا بهذه شنو غتبقى؟ هذه ناقص واحد. علاش؟ هانتوما هذه باش نضروبها هذه مضروبه في واحد إيكالا زيرو صافي. بحال ملي كتبغي تعمل مثلا نعطيو اكزومبل جوج اكس ناقص جوج، هنا راه كاين عامل مشترك هو جوج صافي. يعني الا عملتي بجوج شنو غتبقى؟ تبقى اكس ناقص واحد. علاش؟ حيت هاد جوج راه مضروبه في واحد. حيت الا عملنا بهذه غتبقى لك واحد الواحد هنا، هو هذا اللي بقى هنا صافي. يعني شنو غتبقى اكسبونونسيال جوج اكس ناقص واحد إيكالا صفر. تري بيان، نتمنى هادشي يكون واضح. نكملوا هاد المعادله. عندك جداء عددين يساوي زيرو في المعادله. عندك يعني واحد فيهم كيساوي زيرو، يعني هاد ليكواسيون 1 تكافئ ان اكسبونونسيال اكس ناقص جوج إيكالا زيرو او اكسبونونسيال جوج اكس ناقص واحد إيكالا زيرو. تري بيان، دابا ولات عندك معادله سامبل. يكفي انك هاد ناقص جوج تجيبها لهاد الطرف وهاد ناقص واحد تجيبها لهاد الطرف، يعني هذا غنجيبوها لهنا وهاد ناقص واحد غنجيبوها لهنا. شنو غتولي عندنا؟ اكسبونونسيال اكس ايكال جوج او اكسبونونسيال جوج اكس ايكال 1 صافي. دوزنا هذه لهنا كانت ناقص واحد تولي هنا زائد واحد، هنا كانت ناقص جوج جات لهاد الطرف ولات جوج. تري بيان، دابا حنا بغينا نتخلصوا، حنا شنو باغيين نجبدوا؟ باغيين نجبدوا اكس.
يعني حل المعادله. يعني غندخل الين هنا والالين هنا، يعني شنو غتولي لينا؟ الين اكسبونونسيال اكس ايكال الين ديال جوج. دخلت الالين هنا والالين هنا ما درت والو، او الين اكسبونونسيال جوج اكس ايكال 1. تري بيان صافي. شنو قلنا؟ الين ديال اكسبونونسيال ديال اي حاجه شجره ايكال شجر. باش تفهموا يعني لي الين كيطير ليكسبو، هادي خاصكم تكونوا ضابطينها واش عندكم فيها المشكل. يعني دابا هاد الالين ديال ليكسبو، يعني الالين غيمشي مع الاكسبو غتبقى اكس، يعني شنو غتولي؟ هاد او 1 ايكواسيون 1 غتولي عندك اكس ايكال شنو؟ الين ديال جوج، او جوج اكس ايكال 1. شوف معايا هنا الين غيطير اكسبو، شنو غتبقى هادي بحال هنا الين ديال اكسبونسيال شجره، يعني هاد الالين مشات لك مع الاكسبو بقات هادي اللي الفوق. نتمنى تكون واضحه. يعني شنو غتولي لينا هنا؟ اكس ايكال الين ديال جوج، او نسميو هادي اكس 1 وهادي اكس 2، يعني اكس 1 هنا وهادي اكس 2 صافي. يعني او اكس 2 ايكال 1 دومي، واحد على جوج. هادي هنا غنجيبو لها الطرف، يعني كانت جوداء غتولي قسمه واحد على جوج. تري بيان. اذا اس شنو هي؟ اس هي الين واحد على جوج الين جوج. يعني هذا هو حل المعادله. نتمنى يكون الشرح ديالي واضح. ندوزو للمعادله الثانيه، ندوزو للمعادله رقم جوج. المعادله عندك جوج طرق باش تعرف. عندك جوج طرق. الطريقه الاولى هي انك تستعمل المتطابقه رقم 3 تنشرها وتحسب هذا الشيء هذا. في الاخير غتحصل على متطابقه من الدرجه الثالثه. من تما خصو يبان لك واحد، يعني واحد لاستويس باش انك تكمل. دابا انا ما غنستعملش ديك الطريقه، نديرو الطريقه واحد، يعني غنستعمل الطريقه واحد هي اللي كنفضل. يعني هنا شنو غنجي ندير؟ هاد او 2 شنو كتكافئ؟ هادي غنخليها ما غنقيسها ما غنشرها ما والو. شنو غيبقى؟ غندير اكسبونونسيال اكس زائد واحد أس 3. غنجيب هادشي لهاد الطرف، يعني شنو غتولي؟ يعني غتولي عندك ناقص 3 اكسبونونسيال جوج اكس زائد 3 ايكال صفر. علاش؟ هانت علاش جبتي هادي لهاد الطرف شنو غتولي؟ ناقص، حيت كانت هنا زائده ترجع لهنا تولي ناقص. هنا ناقص 3 الا ولات هنا تولي زائد 3، ما درت والو صافي. يعني شنو غنجي ندير هنا؟ خصك غير تلاحظ غتبقى هادي راه ما نقيسهاش، هادي اكسبونسيال اكس زائد واحد أس 3. شنو غندير؟ غنعمل بناقص 3 هنا، نعمل بناقص 3. شنو غنتولي؟ ناقص 3 الا عملنا بناقص 3 شنو غيبقى؟ غتبقى ليكسبو. قلنا غيتغيروا الاشارات ملي كنعملوا بشي عدد بحال هادي اللي شرحت لكم هنا. الا عملت بناقص 3 غتبقى اكسبونونسيال جوج اكس. الا لاحظتوا هذه كانت مضروبه في عدد سالب ولات مضروبه في عدد موجب. هنا هذه زائد 3 شنو غتولي؟ ناقص 1 ايكال 0. عملنا بناقص 3 حيت هذه ديجا مضروبه في 1. تري بيان. دابا شنو هنا خصك تلاحظ ان هذه شنو هي؟ هذه ايدونتيتي غوماركابل. شوف معايا شنو عندك تما؟ اكسبونونسيال جوج اكس ناقص 1 شحال كتساوي؟ هذه هي الاكسبونونسيال اكس او كاري ناقص 1. هذا واحد راه فيه من عند الله اس 2، حيت 1 اس 2 هو 1. هذه متطابقه. هذه هي اكسبونونسيال اكس ناقص 1 عامل اكسبونونسيال اكس زائد 1. تري بيان. هادشي اللي غندير هنا، يعني او 2 équivalent exponentielle x زائد 1 على بويسونس 3 ناقص 3. شنو قلنا؟ هذه هي اكسبونونسيال x أس 2 ناقص 1 أس 2. شرحتها باش توضح لكم. يعني هذه تكافئ ان اكسبونونسيال x زائد 1 على بويسونس 3
ناقص 3. شنو قلنا هذه متطابقه الهامه الثالثه، يعني غتبقى اكسبونسيال اكس ناقص 1 عامل اكسبونسيال اكس زائد 1 هادشي كامل ايكالا صفر. تري بيان. دابا هنا خصو يبان لك واحد العامل مشترك اللي هو اكسبونسيال اكس زائد 1، يعني غنعملو بهادي باش غنعملو شنو غيولي الا عملنا بهاديك شنو غتبقى، عملنا باكسبونسيال اكس زائد 1 شنو غتبقى هنا هادي فاش مضروبه، هاد اكسبونسيال اكس زائد 1 فاش مضروبه هنا هانتوما باش تبان لكم غنفككها، هي اكسبونسيال اكس زائد 1 اس 2 هي باش تبان لكم. انت هادي راه هي هادي وغنعملو حنا بهادي، يعني شنو غتبقى هادي. دابا شنو حنا درنا عملنا بهادي صافي، يعني غتبقى هادي ناقص 3 في هادي، يعني غتبقى اكسبونسيال اكس زائد 1 اس 2 صافي ناقص 3 عامل اكسبونسيال اكس ناقص 1 هادشي ايكالا صفر. تري بيان. دابا غنحاول هادشي هذا نديفلوبيه، يعني نحاول نبسطو، يعني شنو غتولي لي هاد او 2 اكسبونسيال اكس زائد 1 فاكتور. هنا هادي متطابقه الهامه، هادي متطابقه الهامه رقم 1 هي اكسبونسيال جوج اكس زائد جوج اكسبو اكس بليس 1 صافي ناقص نشرو هادي 3 اكسبو دو اكس ناقص مع الناقص غتولي زائد 3 هادشي كامل ايكالا زيرو. نشرت غير هادي في هادي ناقص هادي في هادي، وهادي قلنا متطابقه الهامه رقم 1 امبليك اكسبو دو اكس زائد 1 فاكتور. دابا غنحسبو داكشي اللي غيتحسب. عندك اول حاجه هادي غتبقى ما عندهاش ما متحسب صافي، عندك جوج اكسبونسيال دو اكس ناقص 3 اكسبونسيال دو اكس شنو غتبقى ناقص اكسبونسيال دو اكس. حسبت هادي مع هادي جوج ناقص 3 هي ناقص 1 اكسبونسيال دو اكس، 1 زائد 3 هي 4 هادشي كامل ايكالا صفر. تري بيان. دابا عندك جداء يساوي زيرو، هذا ماذا يعني في الرياضيات؟ ان واحد فيهم كيساوي زيرو، يعني ان اكسبونسيال اكس بلس 1 ايكالا زيرو او اكسبونسيال جوج اكس ناقص اكسبونسيال اكس زائد 4 ايكالا صفر. تري بيان صافي. دابا هادي نحيدو، يمكن نحيد الاقواس هنا. دابا هنا غادي ندوزو هادي للطرف باش تبان لكم، غير باش تبان لكم. عندك اكسبونسيال اكس كتساوي ناقص 1. شوف معايا مزيان هادي كي بانت لكم. واش عمرك شتي اكسبونسيال ديال شي حاجه كتعطيك عدد سالب؟ هادي ما يمكنش. علاش؟ حيت قلنا في الدرس شنو قلنا في الدرس كيلكو سوا اكس ابارتيان ار شنو عندنا اكسبونسيال دو اكس اكبر قطعا من الصفر، يعني موجبه صافي، ولا زدتي عليها واحد ما عمرها تكون تساوي زيرو. يعني هادي لا يمكن صافي، هادي لا يمكن صافي، دي ما عمرها تكون. ونشوفوا هادي دابا هادي عندنا مازال او دابا هادي شوف كندير لها، راه حسبناها في التمرين الاول، لان هادي بحال تنقولوا معادله من الدرجه الثانيه. شوف كي غندير لها هنا، غتعطيك اكسبونسيال دو اكس اس 2 صافي، طلعت هاد الجوج طلعتها للفوق هي هادي ناقص اكسبونسيال اكس زائد 4 ايكالا زيرو. شوف معايا اكسبونسيال جوج اكس راه هي اكسبونسيال دو اكس اس 2. علاش؟ حيت هادي قلنا تترجع ضرب، هادي كتهبط هنا كتولي ضرب صافي، هي اللي عوضت هنايا. دابا هنا نضع هادي باش تبان لكم، نضع واحد اكس كبيره شحال كتساوي اكسبونسيال دو اكس صافي. يعني فيما شفت ليكسبو هنا، شوف هنا معايا هنا غنعوضو باكس كبيره، يعني شنو غتولي لك هاد او 2، يعني هاد ماشي او 2 يعني غير هادي انا نكمل عليها، يعني غتولي لك اكس اس 2. قلنا وضعنا اكسبو هي اكس هي ناقص اكس كبيره زائد 4 ايكالا زيرو. احنا نشوفوا هادي قلنا هادي شنو، هادي معادله من الدرجه الثانيه، يعني شنو خصني ندير؟ دلتا ديال هادي شنو قلنا هنا بعدا عندك ا ايكالا 1 ديال دلتا زعما
يعني بي إيكال ناقص واحد سي إيكال 4. صافي يلا بدلتا قلنا هي بي أس 2 ناقص 4 أ سي، يعني بي أس 2 هنا في هذه الحالة هي ناقص واحد أس 2 ناقص 4 في أ قلنا هي واحد في سي هي 4. هذه شنو غتعطينا؟ غتعطينا واحد ناقص 16، 4 في 4 16، هذه غتعطيك ناقص 15. هذه كيفاش داير ناقص 15؟ كيفاش دايره؟ سالبه. صافي سالبه. وعندنا هذا المعامل اللي مضروب في هذا اكسبونونسيال دو اكس هذا الموجب، يعني هذه ما عمرها تكون تساوي زيرو. هذه يعني هذه ما عندهاش الحل، يعني هذه المعادله كنقولوا ليس المعادله ليس لها حل في ار. صافي هذه ما عندهاش حل في ار، يعني حتى هذه لا يمكن، هذه حتى هذه امبوسيبل، يعني هذه لا يمكن حتى هي. وبينت لكم دابا علاش، حيت لقينا دلتا سالبه، ومنه فان اس شحال كتساوي المجموعه الفارغه. تري بيان، نتمنى تكون واضحه. في الطريقه الثانيه كما قلت لكم انا ما غنديرهاش، ولكن غنقول لكم كيفاش ديروا ليها. هذه شنو غديروا لهنا؟ هذه غتنشروها، حتى الا ما عرفتوش ليها قولوا لي في كومونتير باش ندير لها شي فيديو، حيت راه ساهله غير غتنشر هذه متطابقه. غتولي عندك واحد المعادله من الدرجه الثالثه، خاصك تعرف فين كتنعدم هذاك يعني داك البولينوم غتلقاها تتنعدم يمكن على ما اظن في ناقص واحد. وانتم جربوها حتى وكي خصكم تلقاو نفس الحل. شنو عندنا؟ عندنا واحد ناقص واحد سور، ولا بلا ما نكتبها يعني نسميوها اي ان، نسميوها اي ان، هاد المترجحه نسميوها اي ان. صافي يعني هاد المترجحه شنو كتكافئ؟ شوف معايا ما تخلعكش راه ساهله. شنو كتكافئ؟ غتعطيك واحد ناقص شنو؟ قلنا ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس. شوف معايا ليكسبونونسيال ديال ناقص ا شنو كتساوي؟ هذه هي واحد على اكسبونونسيال دو ا. صافي يعني اكسبونونسيال ناقص اكس هي واحد على ليكسبونونسيال دو اكس. صافي هادشي اللي غندير دابا، يعني هذه شنو غتعطيني؟ واحد على ليكسبونونسيال دو اكس زائد واحد. صافي هذه عوضتها بواحد على ليكسبون، هنا واحد اصغر جوج ليكسبو دو اكس سور اكسبو دو اكس زائد واحد. تري بيان. صافي دابا غنحاول نوحد المقام لتحت، يعني شنو تكافئ؟ هذه هي واحد ناقص غتعطيك واحد زائد ليكسبونونسيال دو اكس سور ليكسبو دو اكس. وحدت المقام هنا، واحد زائد اكسبونونسيال اكس في واحد هي واحد زائد اكسبونونسيال دو اكس. علاش؟ على هذا اللي وحدت به المقام. الفوق عندي واحد اصغر قطعا من جوج اكسبونونسيال دو اكس سور اكسبو دو اكس زائد واحد. تري بيان. دابا هادي عندك، شوف معايا، عندك ا قسمة بي على سي. هادشي ديال الماط خصكم تكونوا ضابطينو. هادي شنو غتولي لينا؟ يعني ا في سي على بي. صافي يعني بحال تنقولوا هنا غادي تقلب واحد مضروب في المقلوب ديال هادي شنو غتولي لينا؟ يعني بحال ليكسبونونسيال دو اكس غيولي الفوق، يعني غتولي واحد ناقص ليكسبو دو اكس سور واحد زائد ليكسبو دو اكس انفيريور جوج ليكسبونونسيال دو اكس سور اكسبونونسيال دو اكس زائد واحد. تري بيان. دابا هاد اي ان شنو كتكافئ؟ شوف معايا نوحدو المقام هنا بواحد زائد ليكسبونونسيال دو اكس ولا اكسبونونسيال اكس زائد واحد، حيت واحد زائد ليكسبو هي اكسبو دو اكس زائد واحد بحال، يعني غتوحد غنضربو هادي في واحد هادي نضربوها في واحد، شنو غتبقى هي نفسها واحد زائد ليكسبو دو اكس ناقص ليكسبونونسيال دو اكس انفيريور جوج ليكسبونونسيال دو اكس على اكسبونونسيال دو اكس زائد واحد. تري بيان. يعني دابا هنا غنديرو واحد لا سامبليفيكاسيون اختزال. شنو غتبقى؟ غتبقى لك واحد على ليكسبونونسيال دو اكس زائد واحد انفيريور ستريكتومون دو اكسبونونسيال اكس سور اكسبونونسيال اكس زائد واحد. تري بيان.
دابا حنا شنو كنعرفوا على ليكسبونونسيال؟ كيلكو سوا اكس ابارتيان ار، شنو عندنا ليكسبونونسيال دو اكس اكبر قطعا من الصفر، يعني اكسبونونسيال دو اكس زائد واحد كيفاش دايره؟ ستريكتومون كبر من واحد، يعني الا كانت كبر من واحد راه كبر من الزيرو. صافي، يعني يمكن لي نختزل بهذه. صافي، يمكن لي نضرب هنا في اكس بو دو اكس زائد واحد وهنا في اكس بو دو اكس زائد واحد. شنو غيوقع؟ نضرب في نفس العدد في المترجحه، عندي الحق بحيث هذاك العدد موجب حيت ما غنغيروش هذا الرمز، يعني غتمشي هذه مع هذه. صافي، شنو غتولي لي هنا؟ غتولي لنا واحد اي ان، واحد انفيريور ستريكتومون دو فوا اكسبونونسيال اكس. تري بيان. صافي، هنا الرمز فين كاين؟ عند جوج اكسبونونسيال اكس. يمكن لي هذه نقلبها هذه، يمكن لي نكتبها هكا جوج اكس بو دو اكس باش ما تدوخوش اكبر من واحد. شوف الرمز غادي عند جوج اكسبونونسيال دو اكس، حتى هنا راه الرمز غادي عند جوج اكسبونونسيال دو اكس، باش ما تدوخوش. دابا هاد جوج غنجيبوها لهنا سوبيريور، هنا كنضرب غتولي هنا قسمه، غتحول قسمه، يعني واحد على جوج. تري بيان. دابا حنا باغيين اكس، يعني غندخل الين هنا والالين هنا. سوبيريور ا ال ام ان دومي. تري بيان. صافي، شنو عندنا؟ عندنا الين ديال واحد على ا. شحال كتساوي هذه؟ هي ناقص الين دو ا، يعني الين ديال واحد على جوج شحال كتساوي؟ هي ناقص الين ديالاش؟ ديال جوج. يعني هذه شحال غتساوي؟ ناقص الين ديال جوج. هنا قلنا الين كيطير لك سطو، غتبقى اكس. صافي، غتبقى ناقص الين ديال جوج. صافي، يعني هذه شنو كتعني؟ هذه يعني اس شنو غتعطينا؟ اس هي عندنا قطعا، يعني غنديرو ناقص الين ديال جوج حتى لبليس لانفيني. ها نشوف معايا، ها زيرو نفترضو ناقص الين ديال جوج كاينه هنا، ها مول لانفيني، ها بليس لانفيني. هذه خصكم تكونوا ضابطينها. شنو هما الاعداد اللي كبر من ناقص الين ديال جوج؟ هما هادو، بحيث ان هذه ما داخلاش، هما هادو، يعني من ناقص الين جوج حتى لبليس لانفيني هي هذه. صافي، ملي كتكون عندك اكس اكبر من واحد ا، نيشان كتقول لي اس شحال من ا حتى بليس لانفيني. هنا ا كيف ما بغات تكون، هنا ا عندنا هي ناقص الين ديال جوج. تري بيان. نكونوا ساليين هاد لا فيديو، نتمنى لكم حظ موفق. اللي ما فهم شي حاجه يديرها في كومونتير ويبارطاجي، يعني هادشي الا كان تيستافد منه. نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجاي، نديرو ان شاء الله النهايات ديال الدواء اللوغاريتميه. بون شونس.